بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تحية واحتراما لكم. واليوم الأحد. طبعا في الفيديو اللي فات تناولنا الجمعية العمومية وانتهاك عدد ديمقراطي في الهلال وما انتهت عليه بتجديد الثقة في المجلس السابق مع إضافة عنصرين. طبعا الأنظار بعد الجمعية العمومية اتجهت لمنحى آخر بطولة سيكافا وأول ظهور للهلال ضمن مجموعته الثالثة كي في زد وريون سبورت وتوسكر الكيني. أول مواجهة للهلال كانت يعني ظهوره أمام توسكر الكيني، واستطاع الهلال انه يعني يحسم الظهور الاول له امام توسكر الكيني المعروف في سيكافا. توسكر هو البير الكيني المعروف بعديد مشاركاته في بطولة سيكافا. تعرفوا الأندية السودانية جيدا الهلال والمريخ، ودائما المشاركات في بطولة سيكافا، وفريق عنده اهتمام وعنده عليه صرف وعنده طموحات أفريقية في الكونفدرالية بالذات وفي بطولة سيكافا. الهلال في أول ظهور له واستطاع أنه يكسب الجولة بهدفين دون مقابل جاء على مدار الشوطين. في مباراة يعني تابعنا جزء كبير من لقطاتها. الهدف الأول أحرزه مامادو قمر ديني بصناعة النيجيري ساندي، والهدف الثاني سليم آدمز صناعة النيجيري تابو أكيري. هدفين على مدار الشوطين. كان من الأشياء الإيجابية في المظهر إنه الحاجات الإيجابية اللي ممكن نتكلم عنها. طبعا الحكم في أول مباراة ما صح، والتقييم الكلي لحالة ظهور فريق بعد إعداد في ظل مدرب جديد ومساعد مدرب جديد وجملة من اللاعبين واختيار تشكيل جديد وفكر مدرب جديد يختلف عن ريجي كام ويختلف عن ما سبقوه مدربين له فلسفته وله طريقته. وما عسانا إلا أن نتابع بعد ذاك يكون لنا الحكم من مباراة إلى أخرى. ولكن من المظاهر الجيدة ظهور نجم الهلال المكتسب في تجربته الظهور الأول جودين في هذه المباراة. من الإيجابيات أيضا ظهور متجدد للاعب بودوين، ظهر بمستوى جيد جدا في وسط الملعب من حيث الصلابة البدنية وحسن انتشاره ودقة تمريراته وجهده الواضح في خط الوسط، إلى جانب اللاعب قمر دين اللي شارك أيضا في خط الوسط. بقية العناصر نتكلم عن تشكيل ويتكلم عن تقييم كلي للمباراة، ولكن نفتكر أنه الفوز حقق عديد مكاسب معنوية وإيجابية في الشق الأول لمجلس إدارة الهلال بعد تجديد الثقة فيه وإنه يبدأ الفريق بمشوار جيد وانتصار. الشق الآخر حفز معنوي للإطار الفني الجديد. المدرب الهلال غايب بوكاسا المدرب الرديف بداية يعني تحفزه لمزيد من العطاء، في برضو مكسب معنوي لكل عناصر الفريق للمضي قدم المدى لنعمل تقييم ونشرح في الكلام والإطراء. ولكن نقول إنها فرصة جيدة للهلال بجملة مباريات يستطيع إنه يعني يستكشف فيها مقدرات اللاعبين والمدرب يضع فكره في التشكيل. واضح إنه بطولة من خلال المباريات اللي هي بطولة سيكافا برواندا، من خلال المتابعات في عدة مباريات تابعناه، حضور جماهيري كبير بيحضر هذه المباريات من عديد الدول المشاركة في البطولة، وده بيديها زخم كبير وبيحفز اللاعبين لمزيد من العطاء. من الملاحظ انه هدفين الهلال من لاعبي خط وسط وبتهديفات من خارج خط 18. انا افتكر انه بداية موفقة
الهلال الآن في الصدارة ضمن مجموعته اللي بتضم 3 منتخبات إلى جانبه. الحدث ما هو فوز الهلال، الحدث كان يكون خسارة الهلال، لكن ده شيء طبيعي بفارغ الإمكانيات وفارغ الطموحات وسقف الخبرات والتطلع الأفريقي لبطولة الأبطال. بالنسبة للهلال افتكر كان قرار سديد من مجلس الهلال مشاركة في بطولة سيكافا لأنه بتح له عديد من المباريات. على النقيض في الاتجاه الآخر أنا أفتكر إنه المريخ يعني ما داير أقول أخطأ طالما ده فكر مدربه. أنا قلت هناك مدرستين، في مدرسة تعتمد على الإعداد الطويل ثم الخوض في المباراة، وفي مدرسة تعتمد على الدخول مباشرة يعني مع الإعداد يصاحبها مباريات، والمباريات بترفع لياقة اللاعبين. والمنهج ده يعني بيان بالعمل طبقوا هسه عموته مدرب الأهلي المصري اللي بعد 7 تمارين طوالي لعب مع مباراة النصر وهيخوض ثاني مباراة داخلية. يعني المباريات تمشي جنبا إلى جنب مع الإعداد المكثف في فترات الإعداد. داركم مدرب المريخ اختار الخيار الآخر وتحمل مسؤولية الاعتذار من بطولة سيكافا ووضع نفسه في هذا التحدي. والتحدي الآن هو يعني موجود في رواندا، وكان ممكن يكون يلقى له 3-4 مباريات بدون عناء. الآن هو المريخ صح هو بيتمرن وعناصره موجودة، لكن في غياب تجارب بعد قرار المدرب اللي بيتحمل هذه النتيجة في انه ما خاض مباريات. وصعب من الصعوبة بمكان انه هو قال انه حيلعب مع غورماهيا وحيلعب مع فريق تنزاني، ما عارف البطولة بتتيح له فرص انه الفرق المشاركة في سيكافا تخوض تجارب إعدادية ولا بعد انتهاء المباريات ولا كيف ما بعرف. فحيكون عنده مشكلة في انه يلقى مباريات إعدادية، وربما يكون خياره انه يتجه الى نيجيريا عشان يشارك في الدورة المغامرة بغادة عشان يلقى له عدد من المباريات، لانه اعداد بدون مباريات ما بيكون بيحقق الوضعية المثالية. وبالتالي يعني احترمنا وناس كل مجلس المريخ والإعلام يحترموا رغبة الإطار الفني بعدم خوض المباريات في سيكافا على اعتبار انه بيرى انه اللاعبين مرهقين وخلافه، لكن في النهاية الآن هو مطالب انه يعوض عدم المشاركة في سيكافا بمباريات. فكيف السبيل لوجود مباريات في غياب بطولة سيكافا وانشغال الملاعب بتمارين الأندية والملعب الرئيسي؟ وما هي الفرق الجاهزية بتاعتها عشان تستمر؟ واضح انه أندية يعني رواندا ذاتها ما عندها إعداد، بدليل انه الجيش أول ظهور له خسر لأنه الدوري توقف مدة طويلة. يعني معناه أندية رواندا ما كان عندها جاهزية، بدليل انه الجيش البطل الدوري بعد الهلال معه ظهوره ما كان ايجابي في المباراه الاولى، بيؤكد انه هو ما في اعداد، وبالتالي الانديه اللي ما مشاركه في سيكافا من رواندا ما حتكون جاهزه عشان المريخ يلقى فرصه يلعب معها. على كل هو قرار يتحمل وزره مدرب المريخ، وان شاء الله تتاح له فرصه مباريات يسعى مع الفرق المشاركه في سيكافا دي بعد انتهاء البطوله، او الفرق المريخ تلقى له مباريات او يتجه الى نيجيريا لاقامه المباريات. على كل الظهور ايجابي للهلال في اول مشوار له في بطوله سيكافا الفوز، وحيكون عنده تجربتين اخرتين. الان هو في الصداره، والبطوله يعني هدف لغايه ابعد، والغايه الابعد هي يعني بطوله الابطال الافريقيه، والمتاح والمطلوب ايضا إحراز البطولة دي كلها حتى تخلق نوع من الضغوطات على الإطار الفني، وحقه هو ما يجاهر، وإن كان يعني ما في شيء بيمنع الهلال في إنه يجيد هذه المرة ليحقق بطولة سيكافا. إن تحققت أوكي، ما تحققت يتحقق المكسب الفني، كسب عديد من المباريات وتجريب العناصر. التشكيلة اللي لعبت مباراة تذكر فيها غياب كثير للمحليين، العناصر كثير من الأساسيين ما موجودة، ربما يظهروا بالمداورة في المباريات الجاية بالنسبة للهلال. أمنياتنا للهلال في بطولة سيكافا، وأمنياتنا لأنديتنا، وأمنياتنا للكرة السودانية هذا العام إنها تحقق ظهور جيد.
في ملف أختم به، في ملف ما بعد تصريحات رئيس الاتحاد الأفريقي بتحويل الملف إلى المكتب التنفيذي فيما يختص بالزيادات. الاجتماع أظن الليلة تم، ما أعرف الحصل فوق شنو، ولكن الاتحاد المصري أعلن كشفه والرسل الاتحاد الأفريقي بمشاركة الأهلي في الكونفدرالية، الزمالك وبريمز في الأبطال، وعين جماهير الأهلي في اجتماع المكتب التنفيذي في ربما يحصل جديد، ولكن 90% من المؤشرات تقول الأهلي في الكونفدرالية، ولو في زيادة ما حتكون هذا الموسم القادم. ولكن لا تزال الضجة مستمرة في موضوع الزيادة بتاعت الأندية الأفريقية في الإعلام المصري، وما أكثر القنوات وما أكثر المحللين وما أكثر المتحدثين حول هذا الموضوع في الآلة الإعلامية المصرية، ونحن نتابع كل هذه الأحداث. تحياتنا مع ظهور جديد، تحياتي لكم، نعود وعودة إن كان في العمر بقية.